بسم الله الرحمن الرحيم. مقال بعنوان كيف تعلم طفلك الثقة بالنفس، كتبته ريما أحمد ونشر على موقع موضوع. الثقة بالنفس هي القدرة على اعتماد الشخص على نفسه وقدراته وقراراته عند التصرف في كافة شؤون حياته دون قلق أو خوف، ودون اللجوء والاعتماد على من هم حوله من أهل أو أصدقاء أو غيرهم. ومن الجدير بالذكر أن الثقة بالنفس تعد من الأمور التي يكتسبها الشخص من البيئة المحيطة التي ينشأ بها، إذ أنها لا تولد مع الشخص، ولذلك فإنها تعد من الأمور الهامة التي يجب الانتباه لها في أساليب التربية الحديثة، لأن الطفل الذي ينشأ في أسرة أو بين أبوين يعززان ثقته بنفسه سيكتسب هذه المهارة لتصبح منهجا تسير عليه حياته فيما بعد. كيف أزيد ثقة طفلي بنفسه؟ سنتطرق هنا على سبيل الذكر لا على الحصر إلى 10 نقاط مهمة وأساسية يجب عليك كأم أن تهتمي بها أثناء تربيتك لطفلك لينشأ واثقا من نفسه قادرا على اتخاذ قراراته ومؤمنا بذاته. أولا، تصرفي بثقة أمام طفلك. يجب أن تعلمي أنك الشخص الأول الذي يتعلم منه طفلك، فثقتك بنفسك وصدقك في تعاملك مع الآخرين سوف يعزز هذا المفهوم عنده. لا تترددي كثيرا أمام طفلك في اتخاذ القرارات الحياتية البسيطة التي يكون فيها أي قرار صائبا. ثانيا، دعي طفلك يشاركك القرار. استعيني برأي طفلك وناقشيه. خذي رأيه في الأمور البسيطة، فهي تعلمه كيف يبدأ بالتفكير المنطقي، والذي يعزز ثقته بنفسه. مثلا اصطحبيه معك إلى السوق ودعيه يبدي رأيه بين قطعتين من اللباس أو الألعاب أو حتى أثاث المنزل، وتناقشي معه أي القطعتين تناسبكما أكثر. دعيه يقرر الأمور التي تتعلق بأمور حياته اليومية، كأن يختار ملابس الخروج مثلا، والأمثلة عديدة. ثالثا، امدحي طفلك. مدح الطفل من الأمور الهامة التي تعزز ثقته بنفسه، وخاصة إذا كان المدح أمام الغير. تحدثي عن إنجازات طفلك أمام زوجك وأهلك وأهل زوجك، وكوني فخورة به، ورددي على مسامعه أنك تثقين به لمساعدته لك كثيرا في كثير من الأمور أو من الأفكار الجيدة أو من الأمور والأفكار الجيدة. وأيضا من الأفكار الجيدة أن تضعي في غرفته لوحة الإنجازات التي ستشعره بالفخر كلما نظر إليها. رابعا، ابتعدي عن حماية طفلك الزائدة. لا تخافي على طفلك بشكل يزيد عن الحد الطبيعي، ولا تأخذي على عاتقك القيام بواجباته ومسؤولياته، كأن تقوم مثلا بحل واجباته المدرسية أو ترتيب سريره. عودي طفلك من الصغر على تحمل المسؤولية، وأن هناك بعض الأمور التي يجب أن يقوم بها هو، ولن يستطيع أي شخص آخر مساعدته بها، مع الأخذ بعين الاعتبار عمر الطفل والمسؤوليات التي يستطيع إنجازها في هذا العمر. خامسا، شجعي طفلك على أن يكون له أصدقاء. إن وجود الأصدقاء في حياة الطفل هو أمر لا بد منه لتعزيز ثقته بنفسه. أما إذا كان طفلك لا يفضل وجود الأصدقاء في حياته، حاولي أن تساعديه في تكوين صداقات جديدة، كأن تتعرفي على أصدقائه وعائلتهم، أو أنك تدعي إلى أصدقائه لبيتك وتقومون معا بقضاء وقت ممتع سويا. سادسا، لا تجعلي طفلك يخاف من قراراته. علمي طفلك مهارة إبداء رأيه في قرار اتخذه. لا توبخيه إذا أخطأ. استمعي لما يريد أن يقوله لك، ناقشيه وشجعيه على توجيه الأسئلة، ولا تهربي من أي سؤال يطرحه عليك. سابعا، علمي طفلك مهارات عديدة. من الأمور التي تزيد ثقة طفلك بنفسه هي شعوره بأنه يعرف الكثير من الأمور.
علميه الرياضيات المختلفة، الرياضات المختلفة كالسباحة وكرة القدم وغيرها. وسعي أفق طفلك بتشجيعه على القراءة. إنه له القصص التي تتناول المواقف التي تتطلب من بطل القصة أن يكون شجاعا واثقا من نفسه. ثامنا، أوفي بوعودك له. دعي طفلك يثق بك ويثق من حوله، فهذا يعزز ثقته بنفسه. تاسعا، لا تنقذي طفلك من مشاكله البسيطة. لا تدافع عن طفلك، دعيه هو يفعل ذلك. عوديه أن يعتذر إذا أخطأ بحق أحدهم، وعلميه أن في ذلك مصدر قوة ينبع من مراجعته لذاته ومعرفته أنه أخطأ في حق غيره. عاشرا، احترمي خصوصية طفلك. لا تأخذي شيئا من حاجاته وألعابه دون إذنه، وحاولي تخصيص بعض الأماكن في البيت أو الحديقة واشعريه بأنه مسؤول عنها، كان يكون مسؤولا عن غرفته أو حديقة المنزل الخارجية. دعيه يهتم بكافة تفاصيلها، واسأليه دائما عن أي جديد فعله بها. في النهاية، عليك أن تعرفي أن هناك الكثير من السلوكيات التي تعزز ثقة طفلك بنفسه، وتتمحور معظمها في أهمية تعزيز الإيجابيات التي يقوم بها طفلك، وتحمله مسؤولية السلبيات التي تصدر عنه. وتذكري دائما أن ثقتك بنفسك وتعاملك مع باقي أفراد أسرتك بتفاهم وحب وثقة سيعزز من شعور طفلك بأنه مسؤول وواثق من نفسه. السلام عليكم ورحمة الله. تنويه: جميع المقالات التي تقرأ بصوتي على هذه القناة تعبر عن رأي كاتبيها، وليس بالضرورة أن تعبر عن رأي القناة، ونختارها من أكثر المقالات التي تلقى قبولا لدى القراء على المواقع العامة أو الشخصية أو على مواقع التواصل الاجتماعي، ونعمل في الإسهام في تنمية الثقافة العامة للجميع لغير المتفرغين للقراءة أو من يفضلون السماع، وذلك بنشر المقالات صوتيا. والسلام عليكم ورحمة الله. اشترك معنا في قناتنا بالضغط على اشتراك لكي يصلك كل جديد على قناتنا بإذن الله.